تابعوا معنا وكونوا على القرص. راه بنا نحطوا واحد ال produit بشحال؟ ب 19 درهم عباد الله. البروكار بالنسبة للخياطه ما نتذكروش مولاي، عندنا محجوبي راه معروفة بالخياطه. مرحبا. و face هكا، شوف ال design نعم سيدي، شوف نعم سيدي الاناقه، شوف الخدمة اللي كيجيب المحجوبي كيف دايرة. هذا محبوب الجماهير، اللهم بارك. غادي نديروا ليه شحال؟ نديروا ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم. انت هاي الرس وديك انت معروف بهذا الشيء. اسيدي هادو راه كنا تندوزوهم ب 70 80، دابا دايرين لهم 30 درهم، 29 درهم عباد الله. الله الخميه يبارك، اللي ما بغاش يصايب. هذا جهدي عليك هاد التستيمولي. شو تبارك الله، شو نعم سيدي، اشنا هو هذا؟ هذا الطرز اخويا. اشنا هي هادي؟ العقيق. العقيق، هذا ال coquillage. هذا اللي ما بغاش شي حاجة chargée، هادي واعرة هادي. الخميه الله جات فهاد العروض ديال هاد الاسبوع. شو تبارك الله، شو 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 شو. شوف هاد السداسيه كي هادشي، شوف اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف هاد الموزونه، وغادي نوريك خمسة هاد التشكيلات اخرين. ال beige بال grenat، عندنا الازرق ملكي، اللهم بارك. شو تبارك الله ال dessin اللي فيه، شو تبارك الله هاد ال grenat، شو اللهم بارك. اخوان محبين مفروشات محجوبي، الاخوات كي دايرين بخير. اليوم فيديو خاص بمناسبة العطلة ان شاء الله على الابواب. حاولنا نديروا لكم des promotions زوينين. الناس راه جايين عندنا مسافرين، جايين لمراكش من كازا، من الرباط، من اسفي، من النواحي كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم، وبغى يزورونا، يتواصلوا معنا، بغاو يزورونا. مرحبا والف مرحبا. العروض زدنا فيهم سيمانه بحول الله ما قوتي، غادي تجيو غادي تستافدوا. الناس راه جاو واستافدوا، ولكن الناس اللي شدوا العطلة بيجيو وبيستافدوا. مرحبا والف مرحبا. قدمنا لكم عروض جميلة في هذا الفيديو، ما تضيعوا حتى شي لقطة منه، كونوا على القرص. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي محجوبي كي داير؟ كي داير مولاي؟ بخير. بخيرين. صحيحه. صحتك لاباس؟ الله يبارك فيك. مرحبا والف مرحبا. كاين شي جديد؟ مرحبا، الله الخير. يلا اخويا اتينا. مرحبا والف مرحبا. بغيتي شي حاجة في ال promotion ولا شي حاجة moyenne؟ بغيتي شي حاجة haut de gamme؟ ورينا خويا كلشي، ما كرهناش تورينا ال haut de gamme وال moyen وكلشي. بغيتي شي حاجة للصالون؟ نعم اسيدي. ان شاء الله. شي حاجة للصالون. بغيت الصالون، بغيت خويميات، بغيت حنا غادي نبينوا لك اي حاجة في المحل، غادي تستافد معنا اليوم وبغيتي تمشي فرحان. مرحبا والف مرحبا مولاي. حنا غادي نبداو اليوم بال moyen standing، شي حاجة ديال الصاري، شي حاجة مليحة، شي حاجة هائلة، شي حاجة top. شوف اللهم بارك كيف تيجي هذا الصاري، فيه 3 pièces. نعم سيدي، غادي ينور لك المحل top على top. وبالنسبة للوينات؟ فيه نعم سيدي الازرق جين، فيه البيج مفتوح، وفيه ال vert eau. نعم سيدي، ها ال vert eau ديالو، ها. وبالنسبة لهذا ال moyen هذا فيه هذا الموديل؟ فيه نعم سيدي 3 ديال les modèles. عندنا الصينية الرقم 1 في المبيعات، فيه ال vert eau كيف تلاحظوا معنا، كاين ال beige taupe، وكاين نعم سيدي البيج مفتوح، وكاين زرق جين. بالنسبة للخياطه ما نتذكروش مولاي، عندنا محجوبي راه معروفة بالخياطه. مرحبا. و face هكا الخياطة كيف تتجي، داكشي انيق يا سلام، اللهم بارك. حنا ديما كنحطوا الصالونات، الا بغيتي تشوف نعم سيدي la page ديالنا ولا في la page في يوتيوب، ديما الصالونات وتنجيبوا ديما الجديد وديما mise à jour. يلا اتينا خويا دابا بشي حاجة haut de gamme. اللهم بارك ديال المعينات، شوف اللهم بارك فيها 4 لوينات هائلين. بالنسبة les rideaux تاعهم راه كنديروهم، تنديروا ال tapisserie. اتينا بعدا بال haut de gamme هي الاولى. مرحبا والف مرحبا. ندوزو لل haut de gamme ان شاء الله الرحمن الرحيم. مرحبا. في البروكار الماتلاسي، البروكار الماتلاسي اخر زواقه جاتنا تبارك الله، باقي ما درناش فيها échantillon، شي حاجة ديال 3 D، شي حاجة matelassée ب la ouate. شحال فيها من لون هادي؟ هادي فيها 5 الالوان ان شاء الله الرحمن الرحيم. فيها هاد البيج مفتوح اللهم بارك، وفيها خضر ملكي اللي بيطلع في المحل، فيها ال beige taupe. شوف ال design نعم سيدي، شوف نعم سيدي الاناقة، شوف الخدمة اللي كيجيب المحجوبي كيف دايرة. هذا محبوب الجماهير اللهم بارك، شي حاجة اخر الاواخر ما نتذكروش. شوف المخيطه كي تتجي. هلا نعم سيدي الا حطيتي هذا في المحل ما نتذكروش، بيجي تجيب لي شي 5 ال clients ولا 6. انا نعم سيدي تبارك الرحمن. عندنا هاد الزويبقه وكاينه هاد الزويبقه الاخرى. شو تبارك الله. حنا نحيدو هاد ال promotion. اخر حاجة كاينه دابا هي هادي، هاد كتجوج زواقات اللي جبنا دابا اللي هما مطلوبين، شي حاجة كتجي في الصالون واعره. شوف تبارك الله هاد ال beige taupe كي داير، شوف تبارك الله، شوف المخدة كيف تتجي، شوف تبارك الله المخدة كيف تتجي في هاد ال vert eau ديالها. انا عمستي ال vert eau المرسيدس، شوف تبارك الله، وتنخدموهم ب double لسان. شوف الصالون كيف تيجي، عندنا البيج مفتوح، عندنا الازرق، هادو هما الالوان اللي دارجه دابا حاليا، شي حاجة هائلة. بالنسبة les petits coussins كيجيو بحال هكا على deux faces، شي حاجة واعرة انيقه. والثمن بالنسبة للثمن هذا بغينا نديرو فيه واحد الثمن خاص، غادي نديرو ليه شحال نديرو ليه ان شاء الله الرحمن الرحيم. انت هاي الرس وديك انت معروف بهادشي. اسيدي راه ما بغيناش نديرو لك شي ثمن اللي هو غالي بزاف، هذا راه تندوزوه ب 100 درهم اخر ثمن، حنا غادي نديرو ليه دابا 80 درهم بمناسبة هذه العطلة. الا ما بغا يفرش غادي نديرو ليه 80. حنا راه في البرومو، هو هذا جهدي عليك. لا لا مبيبات. لا لا يلاه نعم اسيدي. سي محجوبي مولاي، بالنسبة للخوامي اللي قلتي لنا اخويا فينا هما؟ مرحبا للصالون، الصالون ان شاء كاينين الله. الخويميات، وريني الثقال، وريني الخفاف، وريني الرخيص، وريني الغالي. بالنسبة للثقيل اللي بيدوز ليك مع داك البروكار ها هو. بالنسبة لهادو باش يكون شي حاجة مزيانه، شي حاجة انيقه، اخر الاواخر في الخيال، فيه هذا خيال، عشرات اللوينات اللي فيه نعم سيدي، و disponible تي blackout، تيحيد الشعاع، تيحيد اللي قال لك البرد. مرحبا والف مرحبا. تتشوف دابا اللوين اللي بغيتي غادي ندوزو معاه الشكل اللي بغيتي ان شاء الله. بالنسبة لهذا راه عامل في السوق 90 100 درهم، حنا دايرين ليه 75 درهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للولا الغليظ حاجة مليحة، شي حاجة انيقه، شي حاجة هائلة، شي حاجة تتلألأ وكتهبل وكتحمق. اللي داخل عندك المحل غادي يقول لك منين شاري هاد الفنون. بالنسبة لهذا haut de gamme، هذا داير 120 درهم. بالنسبة لولا مسقلي، لولا مسقلي حتى هو عندنا شي حاجة زوينة، شي حاجة واعرة. بالنسبة لهذا تيبقى في 70 درهم. بالنسبة لهاد الشبيكه غزاله حتى هي كتجي في الصالونات يا سلام، هادي عامله 65 درهم. بالنسبة للولان الغنية عن التعريف، هذا شي حاجة مزيانه في لولان، ماشي داك العادي اللي كيدور في السوق. نعم سيدي، الا درتو ليك في المحل نسى. مرحبا والف مرحبا. هذا عامل 60 درهم، ما بقاتش 80 درهم. ندوزو لشي حاجة اللي هي ورينا دابا المزوق اخويا، شي حاجة مزوقه، شي حاجة واعرة، غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم نوريها لك. مرحبا والف مرحبا. شي حاجة اخر حاجة جاتنا، وريني مطروزه، تنسمع اخويا مطروزه مطروزه، ورينا المطروزه. مطروزه موجودة موجودة تبارك الله. هاد المطروزه هذا اللي جبناها اليوم، شو تبارك الله. شنو نعم سيدي، اشنا هو هذا؟ هذا الطرز اخويا. اشنا هي هادي؟ العقيق. العقيق هذا ال coquillage، هذا راه جاي من قطر. شوف تبارك الله الزواق، هذا البيج ديالو، ال beige blanc cassé ديالو. هذا فيه جوج لوينات، جوج لوينات standard، هذا تيدوز كاع مع المحلات. كاين عندنا هاد الزواقه رقم 1 في المطروز، وكاينه هاد الزويقه الاخرى اللي ما بغاش شي حاجة chargée، هادي واعرة هادي. شوف تبارك الله، ضرب ليها les designs، اللهم بارك وزيد في ذلك. بطبيعة الحال حنا كنجيبو زويقات اللي هما uniques، شي حاجة اللي هي خاصة بنا ان شاء الله الرحمن الرحيم، sur commande من تركيا. كاينه شي حاجة معينة مولاي غادي نوريوها لك دابا. ورينا خويا ورينا شي حاجة اللي هي مشارجيه وثمن مناسب. هانا نعم شوف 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 اللهم بارك، راه الله جاو لقيتي نعم سيدي الخميه الله جات في هاد العروض ديال هاد الاسبوع. شوف تبارك الله، شوف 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 شي تاع لا هادشي فيه جوج لوينات ولا باقي فيه اللوينات؟ فيه 4 اللوينات نعم سيدي. كاع داكشي اللي بيدوز مع المحل غادي ندوزو. عندنا هذا ضربه ضربه، عندنا هذا البيج مفتوح، وغادي نوريكم البيج مغلوق وال blanc cassé ديالو. وفيه هذيك الزواقه، كاينه فيه حتى هاد الزواقه ها هي. شوف اللهم بارك، هادي سداسيه. شوف هاد السداسيه كي تجي، شوف اللهم بارك وزيد في ذلك. حتى هي فيها اللوينات، فيها 4 اللوينات حتى هي. شوف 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 شوف. لا لا جيتي اليوم تبرع نعم سيدي مع راسك. لا لا تبرعت نيت. مرحبا الف مرحبا. كاينه نعمه ديال الموزونه. شوف، اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف هاد الموزونه، وغادي نوريك خمسة تشكيلات اخرين، شي حاجة اللي هي moyen standing، وبغيت نوريك شي حاجة اللي هي في ال promotion، اللي هي ب 40 درهم، وكاينه هي ديال 30 درهم في ال rideau. بقى معايا على القرص وما تزابيش. الخوامي يا سيدي مولاي، ال promotion اللي دايرين فيهم هادشي كاع اللي وريناكم راه زوين وانيق. وكاينين بالنسبة لهادو، هادو راه كنا تندوزوهم ب 70 80، دابا دايرين لهم 30 درهم، 29 درهم عباد الله. الله الخاميه. يبارك، اللي ما بغاش يصايب. ايوا هذا جهدي عليك هاد السي مولاي. انت عندك هذاك الصالون كبير، اللهم بارك، راه الا درتي ليه هذا الله تقام عليك كاملو ب 12000 ريال، دوك خمسة الخوامي ولا ستة بالخياطه ديالهم اسيدي. وكاينين نعم اسيدي هادو غير 40 درهم، ها هما غير 40 درهم. دابا انت client fidèle، ان شاء الله الرحمن الرحيم غتنقصوا ليك مزيان، وحتى الناس غادي يستافدوا ان شاء الله في هذه العطله. مرحبا والف مرحبا. كاين بالنسبة لهاد الخوامي هادو، بالنسبة لهاد les carreaux حتى هما تيجيو فوقيين، ما بغيتيش دير هذوك الغلاط. هادو يجيو فوقيين ولا تحتيين؟ هادو فوقيين ولا تحتيين اللي بغيتي. كاين اللي كيجي يديرها بلاصة الفراشة هادي، هذا راه هذا راه تشبه الفراشة. اي تيدوزوها ب 80 75، حنا شحال دايرين لها؟ 60 درهم، 60 درهم، فيها ثلاثة الالوان. وكاين عندي المطروز، نعم سيدي المطروز راه داير فيه واحد ال promotion هائل. ها هو تبارك الله، شوف تبارك الله هاد الطرز، شوف تبارك الله الموزونه. عندنا البيج، عندنا ال beige بال grenat، عندنا الازرق ملكي، اللهم بارك. شوف تبارك الله ال dessin اللي فيه، شوف تبارك الله هاد ال grenat، شوف اللهم بارك. ضرب لي على les détails. هذا راه غادي تحطو في المحل. شوف الموزونه، شوف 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 العلو. هذا راه ديالنا عندك 3 متر و20، يجي داك الشيء ناضي التشريف. اللي عنده العلو ما يخافش. هذا بالنسبة للثمن ديري ليه واحد الثمن ممتاز. قول نسمع. هذا راه ما بقاش 170 درهم. وشحال؟ وما بقاش 120 درهم. وشحال؟ دابا 80 درهم. هاي اللي ما بغا. 80 درهم هذا. على شي كاين شي حاجة مطروزه مليحة. 80. هي هادي. كاين عند محجوب. صافي محجوبي داير لك هذا المطروز 80 درهم. المطروزه عباد الله يا تلا الاء، شي حاجة تهبل، شي حاجة تحمق. بشحال؟ 80 درهم. 80 درهم. مرحبا والف مرحبا. واللوينات الاخرين باقي ما وريتهمش حنا دابا راه وريتك كلشي وباقي ما شبعتيش، نعاود نوريك شي لعيبات اخرين. اللوينات الاخرين. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لهاد اللوينات اللي قلت لك ديك الساعة فيها اربعة اللوينات، هما جوج اللوينات اللي فيهم اخرين، كاين ال beige وال blanc cassé. المهم ما تقول ليش ما كايناش شي حاجة، راه انا راه عندي كاع السوق هنايا دايرو. مرحبا والف مرحبا. عندنا هاد الشكل وعندنا هاد الشكل السداسي اللي وريتك قبيلة. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للبروكارات راه وريناهم لكم كاملين ياك، وراه عندنا ابتداء من 25 درهم. هاد la vidéo راه ورينا شي حاجة للصالون، شي حاجة للصالون اللي هي هائلة، اللي هي لوز. تابعوا معنا وكونوا على القرص. راه بغينا نحطوا واحد ال produit بشحال؟ ب 19 درهم عباد الله البروكار. الفيديو الجاي بغينا نحطوه ب 19 درهم. دابا راه اللي بيدير شي بروكار الفريع هو خليناه ب 80 درهم، 50 درهم، وكاينه 35 وكاينه 25. مرحبا والف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله، الى لقاء اخر باذن الله. مرحبا. بالنسبة لنعت المحل الاخوات والاخوان، حنا تنتواجدوا في شارع العيون مراكش. اللي جاي من الاحباس معروف يجي tout droit في شارع العيون بيلقى اتصالات المغرب، غادي يلقانا en face معاها. وبالنسبة اللي جاي من فران التراب، اللي جاي من المحاميد من فران التراب، راه غادي يجي tout droit، غادي يفوت مخبزه الاقصى بيلقى اتصالات المغرب، حنا en face معاها على اليمين. مرحبا والف مرحبا، محجوبيتي رحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.